السلام عليكم. فيديو الثاني وبارطاجيو معكم ودعمونا باللايكات. علاش النساء كيطلقوا وعلاش البنات كيطلقوا بزاف؟ فكاين المشكل. شوف، الا كنتي كتشوف واحد الشاب بغيتي تتزوج به، مشي سول عليه. خلينا من ديك الناس اللي كيقول لك سول على دينو وسول على هذا وسول على هذا وسول على هذا. مشي سول في العمل ديالو، شحال عنده في الخدمه. الا كان عنده اكثر من 3 سنين تزوج به، عنده في العمل ديالو اكثر من 4 سنين تزوج به، كان عنده الخدمة ديالو اقل 6 شهور، 7 شهور، ما تزوجش به. لان هذوك الناس اللي كيكونوا خدامين غير 6 شهور و7 شهور و5 شهور، كون على يقين غادي تزوج به ومورا الزواج غادي يرجعوا للطلاق. هادو ما هما الشباب اللي كيتعاطاو المحاكم، وهادو ما هما البنات اللي كيتعاطاو المحاكم. ودابا الاغلبية ديال البنات رجعوا خدامين.